Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. طيب جيد شبه. لعلكم شباب. ما شاء الله.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. الله ما شاء الله أحسن. ما شاء الله أحسنت يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله والله. وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا ما شاء الله فإن الجحيم هي المأوى. الله وأما من خاف مقام ربه وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى الله الله ما شاء الله فإن الجنة هي المأوى. الله الله. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها. الله يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت من يخشاها إنما أنت منذر من يخشاها الله الله ما شاء الله. إنما أنت منذر من يخشاها الله الله. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا
بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا الله فالمغيرات صبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا الله الله فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان بربه لكنود إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير شديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله